بسم الله، السلام عليكم خوتي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا لوا بيرنولي. كنت باغي نجمع لكم لا لوا بيرنولي لا لوا بينوميال في فيديو واحد باش نشرح لكم لا ديفيرونس اونتر لا لوا بيرنولي و لا لوا بينوميال. قلت اللهم من الاحسن نشرح كل لوا بوحديتها في فيديو. وفي ملي نوصل لا لوا بينوميال غادي نقول لكم ديك الساعه كيفاش تفرقوا ما بين لا لوا بيرنولي و لا لوا بينوميال، زعما فين كاينه لا ديفيرونس اونتر لا لوا بيرنولي و لا لوا بينوميال. المهم غتفهموا لا لوا بيرنولي ان شاء الله في هذا الفيديو وما غتلقاوش الصعوبات باذن الله. دونك في لا لوا بيرنولي عندنا جوج ديال لي ريزولطا بوسيبل. اون ا دو ريزولطا بوسيبل. اي ايبروف اي اكسبيريونس يكونوا عندنا جوج ديال لي ريزولطا. شنو هما هاد لي ريزولطا؟ سوا سوكسي ولا ليشيك، يا اما الفوز يا اما الخساره. نتوما عارفون بهذا المنطق هذا، سوا سوكسي سوا ليشيك. مثلا لحنا واحد بياس دوموني 10 دراهم 5 دراهم. المهم دونك هاد الفلوس اللي لحنا، هاد البياس دوموني اللي لحنا ملي غنلوحو غتحط يا اما غتجي الراس يا اما غتجي النجمه. مثلا الا جا قال لي البروف في لي كونتكست اون لونس اون بياس دوموني وجا قال لي سوا اكس لا فاريابل الياتوار représente لو بيل. حلوا معايا عقلكم الله يجازيكم بخير. سوا اكس لا فاريابل الياتوار ياك مثلا افواغ ولا مثلا في لو بيل. في هذه الحاله البيل هو اللي غناخذو سوكسي على حساب داك الفاريابل الياتوار، لان قيمه غياخذ. لو كان قال لك فاس افواغ مثلا الفاس، ولا قال لك مثلا ريبريزونت الفاس، دي ساعه الفاس هي اللي غناخذها سوكسي. دونك داك الفاريابل الياتوار اللي غيعطيني الاستاذ في الكونتكست هو اللي غنعرف به واش سوكسي ولا ليشيك. غنعرف فين هو سوكسي وفين هو ليشيك. صافين. دونك هادشي راه في لي زيكزارسيس غيبان لكم. Donc, on a deux résultats possibles, et succès et l'échec, c'est-à-dire que la variable aléatoire x ne peut prendre que deux valeurs possibles. Donc, succès كنرمزوا بالواحد. Donc, x égale 1 lorsque le résultat est un succès, ou x égale 0 lorsque le résultat est un échec. Succès كنرمزوا ب p, ou l'échec كنرمزوا ب q. soit q ولا a moins p. الأحسن كاع لي بروف كيديروا a moins p. ديروا q ولا ديروا a moins p ماشي مشكل. مثلا عندي في واحد ليكزيرسيس هو 0.5، بغيت انا بغيت لي شيك راه هو 1 ناقص 0.5. صافين. دونك ملي نلقى سوكسي راه غنلقى لي شيك، حيت لي شيك راه هو 1 ناقص سوكسي. هادشي اللي كنقول لكم كتبوه نهار الامتحان. دابا انا حاط لكم هاد الديفينيسيون بحال هكا، غتكتبوه نهار الامتحان بحال هكا. صافين. دونك سوا اكس اون فاريابل الياتوار سو اون لوا دو بيرنولي دو بارامتر بي. دونك قلت لكم لا ديفيرونس اونتر لي لوا هما في لي بارامتر. مثلا في لا لوا بينوميال عندنا لي بارامتر هما ان بي، لا لوا بيرنولي عندنا بي، ولا لوا بواسون عندنا لاندا، لا لوا نورمال عندنا مي لا مويان، وعندنا لي كارتيب على راسين دو ان، لا طاي ديال ليشونتيون على الراسين ديال لا طاي ديال ليشونتيون. يعني الاختلاف كيكون في لي بارامتر. دونك البارامتر ديال لا لوا بيرنولي هو سوكسي، هو بي. في عوض انا كنكتب هذه الجمله كامله كنجي نلخصها غير في هذه الكتابه هذه. اكس وي اون لوا بيرنولي دو بارامتر بي سوكسي. الدومين ديفينيسيون ديال لا لوا بيرنولي هو 0 ل1. كتبوه نهار الامتحان، كتبوه الله يجازيكم بخير. ولا فونكسيون ديستريبيسيون هي بي دو اكس بي على بويسونس اكس فوا كيو فوا ليشيك على بويسونس 1 موان اكس، ولا بي على بويسونس اكس فوا 1 موان بي على بويسونس 1 موان اكس، حيت كيو هي 1 موان بي. صافين. ليسبيرونس ماتيماتيك ديال لا لوا بيرنولي هو بي، وفي لا لوا بينوميال هو ان فوا بي. في دو اكس لا لوا بيرنولي بي فوا كيو، لا لوا بينوميال هو ان فوا بي فوا كيو. يعني كاين لا ديفيرونس في هذيك ان، هذيك لو نومبر دو فوا. و لي كارتيب دي اكس هو الغاسين ديال لا فاريونس اكس، هادشي راه كلشي عارفو. دونك اللي خرج لي هنا في الفاريونس غندير ليه الراسين. صافي. دونك لا فونكسيون ديستريبيسيون والدومين ديفينيسيون والسوكسي وليشيك هادو ضروري خصكم تحطوهم نهار الامتحان ولا في لي زيكزارسيس. الله يجازيكم بخير. دونك هاد الديفينيسيون حفظوه الله يرضي عليكم. حفظوا لا فونكسيون ديستريبيسيون، حفظوا الدومين ديفينيسيون، حفظوا ليشيك، حفظوا السوكسي. يعني اي اكزرسيس تحط راه هذا هو اللي غيكون مطلوب منكم انكم تجبدوه. صافي. دونك ندوزو لي زيكزارسيس هما يكون غير خير باذن الله. اكزرسيس نيميرو 1 قال لك اون لونس ان دي بيان ايكيليبري اسي فاس. دي عارفينه هو النرد في 6 ديال لي فاس، هو داك اللعيبه المربعه بالبيض وفيها نقيطات كحلين، فيها الواحد والجوج والثلاثه والاربعه والخمسه والسته.
قال لك on considère la variable aléatoire x qui représente le nombre 3. Donc هنا قالوا هي الفاريابل aléatoire. Donc la variable aléatoire représente le nombre 3. Donc هنا le nombre 3 هذا هو سوكسي. دونك انا لقيت سوكسي، عرفت سوكسي شاطرين، وعرفت اين الوا عندي. دونك انا ملي غنلونسي دي يا اما غيجي عندي 3 ياك، ولا شي رقم من غير 3 اللي هو الواحد وجوج وربعة والخمسة وستة. متفقين؟ لو كان ديك الساعه قال لي اون لونس مثلا هاد لو دي فوا ولا 4 فوا ولا 5 فوا، انا غيولي عندي التخنشيش. فهمتي؟ ديك الساعه غنعرف شنو غادي ندير. هادشي تنوصلوا ليه نوريكم عشان شنو غديروا لهادشي. ولكن دابا شنو قال لك؟ اولونس ان دي، ما قالش لك شحال من مره. المهم اولونس ان دي اون كونسيدير لا فاريابل aléatoire اكس كي ريبريزونت لو نومبر 3. دونك الا ما جاش 3 راه غيجي شي حاجه اخرى. دونك السيكسي عندي هنا هو 3، ولي شيك هو ديفيرون 3، هو سوا الجوج ولا الواحد ولا الربعه ولا الخمسه ولا سته. حاولوا تفهموا الكونتكست. الا فهمتوا الكونتكست راه غتخرجوا ليكزارسيس، ما فهمتوش الكونتكست راه غتبقاو تشوفوا فيه. الله يرضي عليكم. دونك نتمنى يكون على الخير ان شاء الله. السؤال الاول قال لك ديتيرميني لا لوا د اكس. دونك ملي يقول لي ديتيرميني لا لوا د اكس نمشي نحط هادشي كامل، غنبين ليه فين هو السيكسيو، غنبين ليه شنو هو لي شيك، غنحط ليه الدومين ديفينيسيون، نحط ليه لا فونكسيون ديستريبيسيون. هنا يا اما يقول لي ديتيرميني لا لوا د اكس ولا يقول لي ديتيرميني لا ديستريبيسيون د اكس. كاع لي لوا هادو هما لي كيسيون اللي كتحطوا. كيقول لك حسب لي لي بروبابيليتي. صافي. كيسيون نيميرو 2 قال لك كالكولي ليسبيرونس اكس وفاليونس اكس ولي كاركتير اكس. ويقدر يزيدكم شي كيسيون مثلا يقول لك بين لي باللي يو لي اكس كتساوي بي، وبين لي باللي في لي اكس كتساوي بي فوا كيو. هادشي راه كاين في الكود، سيروا حفظوه الله يرضي عليكم. ما عمركم تدخلوا للكونترول ديال الكونطابيلتي نتوما ما حافظينش ديمونستراسيون. الله يجازيكم بخير، حفظوا لي ديمونستراسيون الله يرضي عليكم. دونك نبداو بالسؤال الاول. السؤال الاول غنحط ليه الكود، غادي نبين ليه غير بي اشنو هي في ليكزيرسيس، وغنبين ليه شنو هي كيو في ليكزيرسيس. متفقين؟ دونك الدومين ديفينيسيون عندنا قلنا في لا لوا بيرنولي هو الزيرو والواحد. متفقين؟ نمشي نعرف ليه سي اكس ايكال زيرو. دونك هنا عندنا لي شيك و اكس ايكال 1 هنا سوكسي. دونك شنو هو لي سوكسي هنايا؟ سوكسي قلنا هو سي لو ريزولتا اللي غتخرج لي هنايا سوكسي، كنهضر على سوكسي. سي لو ريزولتا اي 3. هاهي سي لو ريزولتا اي 3 هذا هو سوكسي. الا جات في 3 راه هذاك هو سوكسي، هذاك هو الربح اللي عندنا. اكس ايكال 0 سي لو ريزولتا اي اكزيرسيس هادشي اللي كتبوا سي لو ريزولتا اي ديفيرون دو 3. يعني اوتر شيفر سوا الواحد ولا الجوج ولا الربعه ولا الخمسه ولا السته. متفقين؟ دونك لا فونكسيون دو ديستريبيسيون، لا فونكسيون دو ديستريبيسيون اللي هي بي دو اكس، بي دو اكس صغيره كبيره، هنا فاريابل ايطور هنا اكس صغيره. هاد اكس هذه هي اللي هاد اكس هذه كتنتمي للدومين ديفينيسيون اللي هي 0 والواحد. متفقين؟ هاد اكس هذه مره الاولى نعوضها بالزيرو ومره الثانيه نعوضها بالواحد. اللي بغى يعوضهم يعوضهم، ما بغاش يعوضهم يخليهم بحال هكا. دونك هنا في هاد الحاله راه عندنا اكس و اون لوا دو بيرنولي دو بارامتر. دونك نمشي نقلب على بي. في هاد الحاله بي اشنو هو؟ بي هو سوكسي، هو لا نومبر 3. متفقين؟ هي لا بروبابيلتي دو سوكسي. شنو هي لا بروبابيلتي دو سوكسي؟ نوض عندي شحال فيه في 6 ديال لي فاس، وانا باغي رقم 3. دونك لا بروبابيلتي دافوار لو نومبر 3 هي شحال؟ هي 3 من 6. دونك بي في هاد ليكزيرسيس عندي هي 1 على 6. حيت عندي ما رقم 3 عندي رقم 1 و3 اللي هو 1 على 6. دونك هنايا اكس و اون لوا بيرنولي دو بارامتر 1 سور 6. دونك بي هنايا غنبقى نعوضها بواحد على 6، وكان نعوضها بواحد ناقص 1 على 6. دونك فونكسيون ديستريبيسيون هي نعاود نكتب القاعده، هي بي على بويسونس اكس فوا 1 موان بي على بويسونس 1 موان اكس. دونك بي هي 1 على 6 على بويسونس اكس فوا 1 موان بي على بويسونس 1 موان اكس اللي هي 1 ناقص 1 على 6 اللي هي 6 ناقص 1 على 6 اللي هي 5 على 6. دونك هي 5 على 6 فوا 1 موان اكس. بغيتو تعوضوا اكس هنا بالزيرو وتحسبوا داك الشيء عوضوها، ما بغيتوش خليوها بحال هكا. دونك هذا هو السؤال الاول. ديتيرميني لا لوا دو اكس، هذه هي ديتيرميناسيون د لا لوا دو اكس.
كيسيون نيميرو 2 قال لك كالكولي او لو اكس. او لو اكس قلنا او لو اكس في لا لوا دو برنولي هي بي، دونك بي عندنا شنو هو في ليكزارسيس؟ هي 1 sur 6. والفاريونس دي اكس هو بي فوا كيو، هي 1 على 6 مضروبة في كيو اللي هي 5 على 6 اللي هي شحال؟ هي 5 على 36. متفقين؟ دونك لي كارتيف دي اكس، كارتيف دي اكس هو الغاسين ديال 5 sur 36. متفقين؟ اللي هو الراسين ديال 5 على 6. ردوا بالكم الله يجازيكم بخير. دوزو دابا ليكزارسيس 2. ليكزارسيس 2 حلو مع عقلكم الله يرضي عليكم. Donc, dans une population, les statistiques ont montré que 51% des nouveau-nés sont des garçons. Dans une population, les statistiques ont montré que 51% des nouveau-nés sont des garçons. On considère la variable aléatoire x qui représente le nombre de garçons dans une famille à un enfant. Donc, في الحالة اش غادي يطيح لي في الذهن ديالي؟ بعدا هاد الكون فيه لي garçons وفيه لي filles. متفقين؟ وهنا قال لك on considère que la variable aléatoire x qui représente le nombre de garçons. دونك في الحاله المهم ليكسبيريونس اللي غتكون عندي هنا لي بروف اللي عندي يا اما غنطيحوا في هاد لي نوفوني اللي غنطيحوا فيهم يا اما دراري يا اما بنات. متفقين؟ يا اما دي غارسون يا اما دي في. ولكن شنو قال لي؟ قال لي لا variable aléatoire représente le nombre de garçons. دونك هنا في هاد الحاله لو نومبر دو غارسون هو سوكسي اللي هو 51% اللي هو 0.51. راه قال لك هنا داير 100 دي غارسون، راه قال لك هنا 100 دي غارسون، واللي بقى راه ديال لي في. متفقين؟ اللي هي 49 اللي هي 0.49. هذاك هو واحد، هذاك هو لي شيك اللي هو 1 ناقص بي اللي هو 1 ناقص 0.51 اللي هو 0.49. دونك السؤال الاول قال لك ديتيرميني لا لوا دو بروبابيلتي اكس، سوا يقول لك ديتيرميني لا لوا دو اكس ولا يقول لك ديتيرميني لا ديستريبيسيون دو اكس. Donc, dans une définition, 0, 1, donc x égale 0, x égale 1. Donc, قلنا سيكسي عندنا هو لا نيسونس اللي عندنا غتكون دي غارسون، تكون ان غارسون. Donc, x égale 1 si la naissance est un garçon. Ou l'échec, on le fait si la naissance est une fille. متفقين؟ دونك في هذه الحالة x suit une loi de Bernoulli de paramètre P اللي هو 51% اللي هو 0.51. متفقين؟ دونك la fonction de distribution هي P de x égale P à la puissance x fois 1 moins P à la puissance 1 moins x اللي هي 0.51 اللي هي 0.51 à la puissance x fois 1 moins P اللي هي 1 ناقص 0.51 اللي هي 0.49. donc fois 0,49 à la puissance 1 moins x. donc هذه هي la fonction de répartition, la fonction de distribution. question numéro 2 قال لك calculer u de x et v de x. donc l'espérance x قلنا هو p، في الحالة عندنا السكسي هو 51%، donc u de x كتساوي p كتساوي 0.51 و v de x اللي هي p فوا q اللي هي شحال؟ هي 0.51 فوا لي شيك اللي هو 0.49. حسبوها بكالكوليتريس. و لي كارتيف دي x هو الراسين ديال 0.51 مضروب في 0.49. دونك هذه هي لا لوا بيرنولي، راه ساهله الله يجازيكم بخير، هادشي اللي غيمكن يتحط في لا لوا بيرنولي. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا لا لوا بينوميال، وما يكون غير خير باذن الله. المهم نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش بالدعاء الله يجازيكم بخير. السلام عليكم خوتي.